اهلا بيكم مشاهدينا في دنيا السياحه، وحلقتنا النهارده مختلفه عن كل مره. دايما بنقابل الاجانب نلتقي بيهم وبنتعرف على انطباعاتهم عن مصر، كمان بنزور اماكن سياحيه متنوعه وبنقابل المصريين ونتكلم عن السياحه الداخليه. لكن النهارده حلقتنا هتكون عن السياحه في مصر، لكن مش مع المصريين المقيمين في مصر، مع الطيور المهاجره. المصريين المقيمين في الخارج بالتاكيد بيربطهم حنين كبير قوي للوطن، وبيجوا دايما عشان يزوروا الاماكن السياحيه، ويمكن بعضهم ما بيقدرش يعمل كده، لكن بالتاكيد زياراتهم للاماكن السياحيه مهمه جدا لان هم سفراء لمصر في الخارج. النهارده هنلتقي بمصريين كتير مقيمين في الخارج، هم طيور مهاجره عادت لمصر، هنتعرف على انطباعهم وشارع المعز، فتابعونا. احنا في شارع المعز بنتكلم عن فترات الاجازات. بالتاكيد كل اسره بيبقى لها بند او ميزانيه، جزء معين بيحدد من اجل ايه؟ التنزه او التعرف على الاماكن الاثريه، ويمكن في بعض الاسر ما عندهاش ده. معانا اسره عايزين نعرف هل ده بيشغل حيز عندكم ولا لا. الاول اتعرف عليكم. آلاء. اهلا بيكي. منين؟ من المنصورة. المنصوره. أمير حسني منصورة. اتعرف عليك. مودي قول يلا. اسمك ايه؟ كم سنه؟ عندك كم سنه يا احمد؟ عنده كم سنه؟ 4. فرح كم سنه يا فرح؟ 8. 8 سنين. آسر كم سنه؟ 11 سنة. 11 سنه. كام تقريبا؟ أنا في سنة كام؟ 11. الجريد كام؟ سادس. في السادس. جميل. يعني لو اتكلمنا عن الاماكن اللي زرتوها سياحيه في مصر، يعني انتوا طبعا المنصوره جميله، معروفه بجمال عروس النيل، لكن الاماكن اللي زرتوها سياحيه في المنصوره او في جمهوريه مصر العربيه كده؟ يعني رحنا الأقصر وأسوان. في المنصورة لا بصراحة ما شفتش أماكن. جينا هنا قبل كده. أنا جيت الحسين بس بالليل. ما زرتيش دار ابن لقمان؟ لا ما رحتش دار ابن لقمان. لكن هنا اخترتوا شارع المعز. زرتوا ايه غير شارع المعز في القاهره؟ رحنا برج القاهرة. بس. زرتوا الاهرامات؟ والله لسه الهرم ان شاء الله النهارده في الخطه موجود يعني ما شفتوش خالص؟ المعز مباشره هنطلع عند الهرم، لان هم حتى طلبوا ان هم يشوفوا الاهرامات يعني. يعني احنا قعدنا في القاهره مخصوص وجينا على القاهره لانهم حابين ان هم. انتوا عايشين في المنصوره؟ في المنصوره، مقيمين في المنصوره. لكن مش مسافرين الخارج؟ لا احنا عايشين بره مصر، لكن وصلنا امبارح وحبينا ان احنا. بقالكم كام سنه عايشين بره مصر؟ 11 سنه تقريبا. طيب عايش فين؟ عايش مقيم في دبي. طبعا هم الولاد يعني عاشوا عمرهم كله هناك، فحبوا ان هم يشوفوا تاريخ بلدهم وكده، فلذلك جبناهم وقعدنا في القاهره يومين بحيث ان احنا نفرجهم على المعالم الاثريه. جميل جدا. يعني انت عايش في دبي، لو سالتك بتتفسح فين في دبي؟ حدائق وفنادق ومولز وكل. لكن ما رحتش موقع اثريه؟ طيب هنا مصر تعتبر المرة الكام اللي جيت فيها؟ انت عايش حياتك في دبي، يعني جيت هنا كم مرة؟ ممكن 7-8 مرات. 7-8 مرات، لكن عايش هناك معظم الوقت. ايه اكتر حاجة عجبتك زرتها هنا؟ لسه هشوف الأهرامات. عايز تشوف الاهرامات؟ لسه ما شفتهاش. طب رأيك ايه في شارع المعز؟ حلو الحمد لله. عجبك؟ ايه اللي عجبك في شارع المعز؟ لسه ما اعرفش. طيب انتوا طالبين الاهرامات، في حاجة تانية طالبينها ان بابي تشوفوها؟ يعني ما طلبوش يروحوا شرم الشيخ؟ ما طلبوش؟ لا هم طبعا بيحبوا المصايف والبحر وكده، فعشان كده يمكن ان شاء الله يمكن في خلال اسبوع او حاجه نطلع برضه على مصيف يغيروا جو.
هل انت محدد في ميزانيتك زي ما بتعمل بند للاكل للشرب للايجار او whatever، هل بتحدد بند للفسح والرحلات ولا لا؟ بجد؟ اكيد. لا اكيد طبعا. يعني حتى لو ما سافرتش كنت هبقى محدد بند ان احنا نتفسح بيه طبيعي، لان السنه الدراسيه بتبقى صعبه على الاولاد وكده، ولازم ان هم يغيروا جو، فبالتالي مجرد ما بتبدا الاجازه لازم يبقى في بند فسح محدد يعني. دايما في الاجازات بتجيبهم مصر ولا ممكن تاخدهم وتروح بلد تانية؟ والله لا، يعني بجيبهم على مصر، واي اما بنفضل في نفس البلد هناك ونتفسح هناك يعني. طيب بما انكم في شارع المعز، عايزه اعرف شارع المعز بينتمي لاي حقبه تاريخيه؟ للعصر الدوله الفاطميه. مبروك، انت جاوبت على السؤال وانتوا كسبتوا بابيروس او ورق بردي. هم طبعا المفروض يعرفوا تاريخه، فانا هسيب لك المهمه دي والف مبروك. عرف بقى الولاد يعني ايه ورق بردي بالنسبه للمصري القديم. طبعا قديما ما كانوش بينتجوا الورق اللي هو الابيض اللي احنا بنطبع عليه حاليا، كانوا بيعملوا ورق البردي ده من نباتات، بعدين بياخدوها ينشفوها يجففوها ويحولوها للشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبعدين بيرسموا عليها. طبعا الورق ده كان بيعيش الاف السنين، يعني ما زال حتى اللحظه في المتاحف نقدر نلاقي ورق بردي موجود حتى اللحظه، محتفظ بالوانه بجودته زي ما هي. وكان من ضمن الحاجات اللي بيوثقوا عليهم حياتهم اليوميه وبيكلموا عن تاريخهم زي ما كانوا بيسجلوا على الجدران. يعني انتم ممكن تعرفوا تاريخ اجدادكم من خلال كل توثيق من ضمنه البردي والجدران اللي مكتوب عليها في المتاحف والمعابد. مفتوح هو شارع المعز، وزي ما بيجتذب الاجانب بيجتذب المصريين، خاصه المصريين المقيمين في الخارج. معانا مجموعه من الامارات هنتعرف عليهم، طبعا مصريين عايشين في الامارات. اتعرف عليه. يوسف مصطفى. يوسف خلاص دراسه ولا لسه؟ لا لسه. تدرس ايه؟ لسه داخل اولى ثانوي ان شاء الله. اولى ثانوي، جميل. عصام وليد. تدرس؟ اخر سنه عندي في المدرسه. لا المدرسه. ايوه. محمد ايمن، ثالثه اعدادي. ملك مصطفى، أولى إعدادي. أميرة وليد، تاني إعدادي. ضحى أيمن، تانية ثانوي. اهلا بيكوا في مصر. لو سالتك انت عايش في الامارات بقالك قد ايه؟ هل عمرك كله ولا سافرت بعد فتره؟ لا انا اتولدت هناك اصلا. اتولدت هناك وجيت كم مره مصر؟ كنت بنزل في اجازات نص السنه وكده. شارع المعز زرته كم مره؟ 3 تقريبا او 4. 4 مرات. في اماكن ما شفتهاش في مصر ويل نون يعني، زي الاهرامات مثلا، زي ولا كل حاجه شفتها؟ لا لسه ما شفتش الاهرامات لغايه دلوقتي ما شفتش الاهرامات لسه. يعني شارع المعز 4 مرات لكن الاهرامات لا. انت عارف ان الاجانب اللي بيزوروا مصر اول حاجه لازم يشوفوها الاهرامات. عارف. لكن انت مغرم بشارع المعز. زرت الاهرامات ولا لا لسه. برضو شارع المعز 4 مرات؟ لا مره واحده بس لسه. مره واحده. قال لك ايه على شارع المعز قبل ما تيجي؟ هو لا لسه معيش اي معلومه، جاي هنا عشان اشوف المعلومات واعرف كل حاجه عنها. طيب ما قريتش قبل ما تيجي عنه؟ خالص. سربرايز مثلا. سربرايز. طب ايه الاثار التانية اللي زرتها في مصر لما كنت بتيجي يعني؟ رحنا مثلا حمام كليوباترا. ايه ده، انت رحت مرسى مطروح؟ رحت سيوة؟ لا ما اظنيش، مش فاكر. حبيت مرسى مطروح؟ مكان حلو قوي. البحر جميل. ايوه. الشواطئ هناك ما لهاش مثيل. بالظبط. ايه الاماكن اللي نفسك تزوريها لسه ما زرتيهاش في مصر؟ الأهرامات وقصر البارون. قصر البارون في مصر الجديدة، ملحوظة حلوة، جميل. ايه تاني؟ لا لسه عايزة أزور أماكن كتيرة يعني. ايه المدن اللي عايزة تسافريها في مصر؟ يعني شرم الشيخ، رحتي شرم الشيخ؟ رحتي لا لسه يعني محتاجة تسافري شوية. رحتي برضو مرسى مطروح؟ أيوة. ايه تاني غير مرسى مطروح؟ رحنا الغردقة ومرسى. بتعملي سنوركلينج او دايفنج ولا سويمنج بس؟ لا بس سويمنج. سويمنج. يعني ما اتفرجتيش على الكورال ريفس اللي موجودة في الشعاب المرجانية اللي موجودة جوه البحر الأحمر؟ شفناها شوية. شفتيها؟ في الجلاس بوت بقى. يمكن. ولا عملتي سنوركلينج؟ سنوركلينج شوية بس يعني مش قوي. طب انتوا في شارع المعز يا جماعة، وعايزة اسألكوا شارع المعز بينتمي لأي عصر؟ العصر الفاطمي. العصر الفاطمي. جميل جدا. انت قلت لي جيت 4 مرات، واضح ان انت الوحيد اللي جيت 4 مرات.
لا، اختي برضو جت معانا. طب لو قلت لك ايه اللي بيميز شارع المعز عن غيره من الاثار؟ ان هو كانها بتبين البيوت والحارات القديمة وازاي الناس كانت بتعيش زمان، وفيها اثار من كذا عصور. وايه تاني؟ متحف مفتوح. مظبوط. كل مكان فيه يعتبر اثر. يعني انا كمان بالليل ليه سحر خاص. جيتوا بالليل ولا الصبح بس؟ لا، ما جربتش اجيب الليل. تعالى بالليل بقى هتلاقيه جميل جدا. وبشكرك على الاجابه، وبشكرك على ان انت بتدعو قرايبك ان هم ييجوا يزوروا شارع المعز، ودي هديه من البرنامج ليكوا. اتفضل. شكرا. ورغم ان حلقتنا عن الطيور المهاجره وعن المصريين المقيمين في الخارج، لكن برضو عايزين نعرف راي الاجانب عن شارع المعز، وخاصه ان ضيوفنا دلوقتي من فرنسا ومعانا الجايد. هنتعرف على حضرتك الاول. مصطفى كمال. اهلا بيك. فرنسي. فرنسي. اهلا بحضرتك. Votre nom, s'il vous plaît? Brandon Simon. Yeah. Welcome to Egypt. Your name? Swaland. Tiffany. First time in Egypt? Yes, first time. Yeah. What are the places you have been up till now? Le temple qu'on a fait à Luxor. Les temples à Luxor. We visited Hurghada, Luxor, and Cairo. Luxor. Yes, How many days? 2 days in Luxor. Just 2 days. Is it enough? No, not enough. What you like most in Luxor? In Luxor, the temple. Comment? Non. Hatshepsut. Hatshepsut. Yeah, lady. Yeah. Lady. The temple. You like the temple? Yes. Architecture is very distinct. Yes. True. Do you have any accessories, any souvenirs from Egypt? The pyramids, the best. You like the pyramids? Yeah. What you like most in this street, Mu'azz Street? The people. The people. In Mu'azz Street only, or in Egypt as a whole? In Egypt. يعني أنا عايز أعرف منهم كمان إيه أكتر الحاجات اللي حبوها في شارع المعز، وشارع المعز بيمثل لهم إيه؟ Et qu'est-ce que vous aimez le plus dans cette rue, la rue El Mouez? The architecture. Architecture. Yes. What else? Moi, je dirais pareil. Do you visit a lot of places, a lot of locations, antiquities in Mu'azz Street? Not yet. Not yet, no. Not yet. Have you tried any Egyptian food? Yes, of course. Can you remember what is the names or ingredients even? Rice. Rice. You like Egyptian rice? Yes, yes. What else? Falafel. Falafel. Chicken shawarma. Chicken. You like shawarma? And beef, yes. You like spicy food or not? Yes, yes. So now I'll ask you questions about Al Mu'azz Street. Which era or which age is belong to? En quelle époque date la rue de Mouez? Fatimide. Fatimide. Fatimi. Bravo. Congratulations. Thank you. This is papyrus. I hope you like it. Yes, I like it. A lady also. Yeah. In all the Egypt, the ladies were queen and rural. Yeah. So what is the message could you tell your friends through our camera about Egypt and about this route? Come in Egypt. Come in Egypt, come visit Egypt, and come see the people are very nice. En français. Restez 3 ou 4 semaines et visitez beaucoup, apprenez l'histoire et apprenez à connaître la culture ici. ميل ميرسي. يعني حضرتك السائح الفرنسي بيمتاز بايه وايه الحاجات اللي بيحب يزورها؟ هل السياحه الثقافيه فقط ام هو متنوع بطبعه؟ لا، هو متنوع بس هو بيحب يركز على الكالتشر اكتر. بيحب يسأل كتير. الحضارة المصرية جزء من التاريخ اللي بيدرسوه في المدرسة، فبيبقى عايز يكمل ويشوف الصورة على الطبيعة.
من الامارات، عايشه في الامارات ولا عايشه في مصر؟ لا في مصر. عايشه في مصر. طيب معاكي مجموعه كبيره عايشين في الامارات، يعني قرايبك؟ كلهم ولاد خالتي وخالاتي وكده. انت اللي رشحت لهم يجوا شارع المعز؟ بابايا. اتعرف عليك؟ خالد. خالد عايش هنا ولا في الامارات؟ انا عايش هنا. عايش هنا. انتوا اللي رشحت لهم ان هم يجوا، يعني هم في الامارات، انتوا اللي قلت لهم شارع المعز ولا باباكوا بس؟ بابانا. انتوا جيتوا قبل كده. طب رايك ايه في شارع المعز؟ هي انا رحتها بقالي 3 مرات. مكان حلو جدا، باخد صور جميله قوي. التاريخ اللي موجود في شارع المعز يعني ازاي انترستنج. انا كان عاجبني، مشوق. مشوق. يعني حاسس ان التاريخ هنا جذاب ومشوق وبيجذب الزائرين ان هم يتعرفوا عليه كل مره اكتر من اللي قبلها، لان انا سالت ناس قالوا لي 4 مرات وهم عايشين في الامارات. طبعا. اخواتي طبعا اللي انتوا شفتوهم من الامارات، هم طبعا هم مش عارفين اي حاجه. فاحنا طبعا بابانا قال لنا تعالوا خليهم يجوا كل ده عشان تشرحوا لهم. بالظبط. وعلشان احنا عايزين نعرفهم بتاريخ مصر في شارع معز، في الاهرام، في اي مكان تاني. ايه الاسئله اللي بيسالوها لكم؟ تفتكري سؤال سالوه ما عرفتيش تجاوبيه، ولا سؤال سالوه جاوبتي كويس قوي؟ انا من وانا صغيره بابايا بيحب ياخدني اماكن اثريه واماكن موجوده في مصر بقالها كتير، فكنت دايما بقعد اسال وكده، يعني علمي علوم بس مش مشكله، بحب انا اصلا اعرف الحاجات اكتر. انا فيجوال ليرنر، بتعلم بصري اكتر من انا بقرا وخلاص. فلما كانوا بيسالوني حاجه كنت بجاوب على قد ما. انت عارفه ان معظم الناس كده، وبعدين حتى اللي بيتعلم لازم يستعمل الحواس كلها، يعني اكتر من لو استعمل حاسه واحده مش بيسجل الميموري، مش بتعمل ميمورايز اكتر. ومحتاجه انك تبقى شايف حاجه قدامك. انت مش فيجوالايز بس، ده انت كمان كاميرا بتصوري، صح؟ بتحبي تصوري؟ احلى صوره صورتيها في شارع المعز ايه؟ كانت صوره لاولاد خالتي كلهم في اول الشارع خالص، وكان شايفه صوره رائعه كمان عاملينها هنا. انت اللي اقترحتي عليهم يعملوا الحركه دي ولا هم؟ لا، خالته اللي اقترحت عليهم وانا اللي بصور. انت اللي بتصوري. ايه الاماكن اللي هتدخلوا تشوفوها في شارع المعز؟ في 4 جوامع سوري. واحنا داخلين من باب الفتوح. وهنخرج ان شاء الله من باب النصر. هنشوف. هتعدوا على خان خليلي؟ تفتكر على كله ان شاء الله هيشتري سوفينيرز؟ انا شايفه ان انت لابسه سوفينيرز كتير. بيحبوا اكيد الاكسسوارز. بيحبوها قوي. ما سالتهمش ايه الاماكن السياحيه في الامارات، على سبيل ان انت لو رحت زرتهم ممكن تزور اماكن اثريه او سياحيه مثلا؟ هو الاماكن السياحيه الوحيده اللي موجوده في الامارات كلهم في دبي وابو ظبي. عندنا برج خليفه، عندنا برج العرب، عندنا اماكن كتيره زي حاجات حديثه مقارنه. هو كلها حاجات حديثه. هو الحاجات القديمه هتلاقيها في اماكن زي العين وام القوين. طيب ايه غير شارع المعز ممكن ترشحوا لهم يزوروه؟ انا سالت منهم ناس كتير لقيتهم ما زاروش الاهرامات. هم كلنا رحنا الاهرامات بس لما كنا صغيرين مش فاكرين. فاحنا ما دخلناش الاهرامات وكل ده، بس احنا ركبنا الخيل ومشينا بتسجل الزيارات دي على السوشيال ميديا مثلا لو كان عندك صفحه او كده؟ مش للدرجه دي، بس لو احنا بنحط يعني انت بتصوري اكيد. صح؟ طب ايه الكومنتس بتجيلك؟ ايه الكومنتس اللي ممكن تجيلك تلفت نظرك؟ هو انا برضو معظم الناس اللي عندي على البيج وكده بيبقوا حابين الصور الاثريه وكده، لان في ناس كتير قوي بتحب الفكره بتاعت المتاحف، ودايما بديهم فرصه انهم يشوفوا الحاجات حتى من غير ما يروحوها، ومعظم الوقت بتخليهم عايزين يروحوا. جميل جدا. يعني انا عندي سؤال بساله دايما للاجانب او بساله للجاليات. النهارده الحلقه بتاعتنا كلها مع المصريين المقيمين في الخارج، وغالبا معظمهم في الامارات، مش بس انتوا بقى عايشين في مصر، فالسؤال بالنسبه لكم سهل لكن انا هساله وربنا يستر. شارع المعز لدين الله بينتمي لاي حقبه تاريخيه؟ الفاطمية. برافو عليكي. معز لدين الله الفاطمي. هو سؤال سهل بس بنسأله للمصريين اللي مش عايشين، الحمد لله لغاية دلوقتي جابوه، ودي هدية. يعني بقول لكم مبروك.
انتوا البابيروس او الباردي اكيد انتوا يعني عارفين تاريخها طبعا. يعني تقولي ايه بقى للمصريين المقيمين في الخارج واللي ما عندهمش وقت، شباب زيكم لكن عايشين في بلاد اتولدوا واتربوا فيها ويمكن ما زاروش مصر غير مرات معدوده، ويمكن بيجوا عشان يقعدوا مع الاقارب، ولو زاروا اماكن سياحيه بيزوروها مجرد فسح مش استعاده للتاريخ. بما انك بتصوري ومهتمه بتفاصيل دقيقه والتصوير بيأكد على ده، تقولي لهم ايه، تنصحوهم بايه؟ خدوا وقت من حياتكم انكم تعرفوا اكتر عن تاريخ بلدكم. الموضوع يعني مش ممل، بالعكس احنا تاريخنا طويل وعريض وفيه تفاصيل كتيرة وحاجات كتيرة قوي حصلت على مر 1000 سنة. دي لوحدها ممكن تخليك تبقى عايز تعرف اكتر عن البلد يعني. عرفنا انطباعات المصريين المقيمين في الخارج عن شارع المعز، وعرفنا كمان انطباعات الاجانب الفرنسيين عن شارع المعز. سالناهم سؤال بسيط وعرفوا يجاوبوه، لكن حابين نعرف معلومات اكتر عن هذا الشارع العريق من خلال هذا التقرير، فتابعونا. قصر الأمير بشتاك هو أحد التحف المعمارية والتي يرجع بناؤها للعصر المملوكي. أنشأه الأمير سيف الدين بشتاك الناصري أحد أمراء الناصر محمد بن قلاوون. بني القصر عام 740 هجريا الموافق 1339 ميلاديا بأمر من الأمير سيف الدين بشتاك الناصري. كان يقطنه الأمير بدر الدين بكتاش، ثم اشتراه الأمير بشتاك من الورثة وأضاف إليه المساحات التي كانت حوله، وكان منشأ حوله 11 مسجدا و4 معابد من آثار الفاطميين ودار قطوان الساقي. وقد أوشك على الانهيار بعد زلزال القاهرة عام 1992، وقد تم إصلاح القصر بالاشتراك مع معهد الآثار الألماني عامين بتكلفة حوالي 50 مليون جنيه. شفنا انطباعات المصريين المقيمين في الخارج عن شارع المعز، كمان شفنا انطباعات الفرنسيين. كان معانا لقاء من فرنسا، اتعرفنا على انطباعاتهم عن مصر وعن الاكل المصري. بالتاكيد مصر مليانه كنوز، لكن لازم نحس بالكنوز دي، لازم نقدرها. اللي عايشين بره مصر واللي عايشين جوه مصر بينتموا لهذا الوطن. فعلا مصر فيها كنوز كتير لازم نتكلم عنها ونعرف قيمتها. الى اللقاء وحلقه جديده ودنيا السياحه.